شاء الله عندي إياها. وهاي اللعبة ما بحبها. حابين تعرفوا كيف وصلتني الهدايا اللي بحبها؟ استخدمت تطبيق أولا هوب وضفت الألعاب اللي بحبها على قائمة أمنياتي وشاركتها مع أصحابي، وهيك كملت فرحتي مع أولا هوب.